الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 14 من يوليو. واصل الجيش الروسي عمليات التقدم في مدينة كوستانتينيفكا، وسأتحدث عن نسبة السيطرة في تلك المدينة مع العمليات التي حصلت في جبهات كراماتورسك وفي اتجاهات دوبروبيليا وأيضا في جبهة فولشانسك. الجيش الروسي تمكن أيضا من السيطرة على إحدى البلدات في جبهة كراماتورسك. فما الذي حصل؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية لو سمحتم، ولا تنسوا دعم القناة. دعم القناة أمر أساسي لاستمراريتها. بدون دعمكم لن يستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات، ولن تنتشر القناة ولن تستمر. نبدأ الآن من جبهة مدينة كوستانتينيفكا. الوحدات الروسية نجحت بالتقدم في هذه المنطقة، في هذا القسم من مدينة كوستانتينيفكا، على طول هذه المساحة باللون الزهري. كما تشاهدون عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 870 مترا بعرض 580 مترا. الوحدات الروسية العاملة في هذا الاتجاه تحاول التقدم قدر الإمكان للسيطرة على هذه المنطقة التي يتمركز بها الجيش الأوكراني. هنا يوجد عشرات المنازل مدعومة بتشكيلات القوات الأوكرانية الموجودة في البلدة هنا مباشرة إلى الشمال. تحاول مواصلة إرسال تعزيزات، استخدام الدرونات لإعاقة التقدم الروسي، ومحاولة العمل قدر الإمكان. الجيش الروسي لا يعمل فقط في هذا الاتجاه، بل تستمر المحاولات في وسط هذه المنطقة الرمادية مع استمرار العمليات في هذا الجزء الآخر من المدينة. نسبة السيطرة الروسية على مدينة كوستانتينيفكا مع ساعات مساء 14 من يوليو قد ارتفعت إلى 97.22% مع هذه المساحة المكتسبة التي شرحتها لكم. الآن ننتقل إلى جبهة كراماتورسك. الوحدات الروسية استطاعت استرداد السيطرة على ماركوفي. ماركوفي من أكثر البلدات التي يتقدم الروس ثم يخسروها، ثم يتقدم الأوكران ثم يخسرونها، وبالتالي بلدة تقلبت خريطة السيطرة فيها كثيرا. اليوم الروس استطاعوا استرداد السيطرة على ماركوفي. كان التقدم الروسي على كامل هذه المنطقة باللون الزهري كما تلاحظونها. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.84 كيلومتر على طول التلال الموجودة هنا شمالا، وعلى طول المنطقة السكنية الموجودة في الجزء الجنوبي. طبعا هذه المنطقة هي بعرض كيلومتر ونصف كحد أقصى. العمليات لا تزال مستمرة للتقدم نحو مواقع إضافية في هذه الاتجاهات. تلاحظون هنا أمرا أن الجيش الروسي تمكن من تجاوز أسنان التنين هذه المنطقة عند الخط الأبيض. تمكن الجيش الروسي من تجاوزها ويعمل على التقدم على طول هذه التحصينات والضغط عليها. القوات الأوكرانية بدورها المتمركزة على طول هذه التلال تحاول استهداف الوحدات الروسية من هنا ومن المواقع الموجودة في هذه المنطقة. المنطقة ليست بالسهلة. تعلمون نحن اليوم نتحدث عن جبهة مدينة كراماتورسك وستافيانسك، وكذلك في اتجاه درشكيفكا. يعني هذا التقدم الروسي هنا يخدم باتجاه درشكيفكا وباتجاه كراماتورسك. لذلك ركز الأوكران الكثير من التحصينات في هذه المنطقة لحمايتها من أي تقدم روسي. العمليات في اتجاهات أخرى مستمرة، والجيش الروسي كان قد وسع السيطرة في محيط مالينيفكا. هنا باتجاه بيرشو ماريفكا تقدم الجيش الروسي على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تلاحظونها. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ 1.76 كيلومتر بعرض 510 أمتار. اللافت هنا أن التقدم الروسي في هذه المساحة يعني شمل كما تشاهدون بضعة منازل في المنطقة هنا كما تشاهدون، والباقي مساحات مفتوحة. الأوكران المتمركزين على هذه التلال على ما يبدو كانوا قد أخلوا بعض المواقع، أو حتى اللحظة لم يقوموا بأي عمليات ردة فعل على الوحدات الروسية الموجودة هنا، أي لم يحاولوا منعهم أو التصدي، أو ربما يكون هناك أي جنود أوكران. وبالتالي العمليات الروسية
تهدف إلى توسيع السيطرة قدر الإمكان كي لا يتقدم الجيش الروسي بشكل سهمي، بمعنى آخر كي يكون هناك أي تقدم روسي بشكل خط وتقوم القوات الأوكرانية بمهاجمته من الأطراف. لذلك يحاولون توسيع السيطرة الروسية في هذه الاتجاهات لتكون خطوط الإمداد مؤمنة في هذه المنطقة، فيما لا تزال القوات الأوكرانية باتجاه أولكسندريفكا تحاول إحراز تقدم إضافي بعد الذي حصلت عليه. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى فالمبادرة لا تزال بيد القوات الروسية في هذه المناطق التي تحاول يعني الضغط باتجاه القوات الأوكرانية واستهداف التحركات الأوكرانية والإمدادات الأوكرانية. هناك معركة لاستهداف الإمدادات الأوكرانية طوال الوقت، خاصة في الجبهة بين ستافيانسك وليمن وبين منطقة إيزيوم في خاركيف وجبهة ليمن. أما على صعيد العمليات في اتجاه فولشانسك فالجيش الروسي واصل توسيع السيطرة في جنوب شايكيفكا، مضيفا سيطرة جديدة هنا كما تلاحظون باللون الزهري. عمق التقدم للوحدات الروسية بلغ نحو كيلومتر ونصف بامتداد أكثر من 3 كيلومترات. العمليات لا تزال جارية والضغط الروسي متواصل على طول النهر في المنطقة هنا نحو بلدات زخاريفكا وإيفانيفكا، وعلى طول منطقة هنا نحو فولوخيفسكي، وعلى طول هذه المساحة القوات الأوكرانية تواصل انتشارها في كافة هذه المناطق وتحاول احتواء هذا التقدم الروسي، منع تقدم سريع ومنع أي تقدم في حال استطاعت ذلك. أما المساحة الموجودة إلى جنوب فولشانسك من الجهة الغربية فالعمليات لا تزال مستمرة على كامل هذه المنطقة الرمادية وعلى المحيط الجنوبي هنا نحو يوكرينسكي وبيلنا. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاه دوبروبيليا هنا الوحدات الروسية تواصل العمل على تأمين خطوط الإمداد في محيط فيلني، شرحنا عنها كثيرا لن أكرر ولكن سأشرح التقدم. هذا التقدم على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما يظهر أمامكم كان بعمق تقريبا كيلومترين بامتداد 1.79 كيلومتر. يركز الروس بشكل كبير على تأمين خطوط الإمداد لتسريع العمليات بشكل إضافي نحو الشمال باتجاه زولوتي كوليدياز وباتجاه كوشيريفيار، لكن بدورها الوحدات الأوكرانية تشن هجمات مضادة في هذه المنطقة. واللافت أكثر أن القوات الأوكرانية باتت تضغط بشكل أكبر فأكبر على كامل خط الاشتباك في جبهة زابوروجي في المنطقة هنا، وبالتالي علينا مراقبة الأمور إلى أين ستؤول تحديدا في القطاع الشرقي المرتبط مباشرة بجبهة دانيبرو، حيث التقدم الروسي الذي كان قد حصل في الأيام أو الأسابيع الأولى الأسبوع الأول من هذا الشهر يعني هدأت الأمور، هدأت خريطة السيطرة نتيجة قوة الاشتباكات بين الوحدات الروسية والأوكرانية، فيما لا تزال عملية الاستهداف بين الطرفين باتجاه الداخل مستمرة. أحبائي هذا كان كل شيء. أعود أطلب من حضرتكم دعم القناة بكافة الوسائل بكافة الطرق، دعوة الأصدقاء لينضموا ويستفيدوا، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.